مرحبا بكم أعزائي. في فيديو اليوم سوف نتعلم طريقة حياكة أفرول صيفي بغرزة الآجور. مقاس هذا الأفرول يناسب عمر 6 أشهر. سوف أشرح أولا رموز الباترون. نبدأ من السطر الأول في الأسفل. الغرزة رقم 1 هي غرزة الطرف، نرمز لها بالدائرة السوداء. الغرزة رقم 2 غرزة أمام، نرمز لها خط عمودي. الغرزة رقم 3 غرزة آجور، نرمز لها بالدائرة الفارغة. الغرزة رقم 4 اختصار غرزتين في غرزة واحدة، نرمز لها بشكل خط مائل. الغرزة رقم 5 غرزة خلف، نرمز لها خط أفقي. الغرزة رقم 7 في السطر رقم 7 اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. الغرزة رقم 7 في السطر رقم 9 غرزة أمام مقلوبة. سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط القطنية فتلة رفيعة، لذلك سوف أدمج خيطين مع بعضهما في حياكة البازينة. بالنسبة لحياكة غرزة الآجور سوف تكون بخيط واحد فقط، بالإضافة لاستخدام الإبر رقم 2.5. نبدأ بدمج خيطين مع بعضهما وإنشاء 60 غرزة، وهي غرز الجهة الأمامية من الأفرول. الآن السطر الأول سوف يكون النمط عبارة عن غرزة أمام غرزة خلف. أنهينا حياكة 6 أسطر. في السطر السابع سوف نقوم بإنشاء فتحات للأزرار. بعد حياكة 16 غرزة نقوم بإغلاق غرزتين. الآن نغلق الغرزتين بهذا الشكل. نكمل الآن حياكة 20 غرزة. أيضا هنا نغلق غرزتين ومن ثم نكمل حياكة 18 غرزة. الآن لدينا هنا السطر الثامن، نكمل حياكة 18 غرزة ومن ثم نضيف غرزتين. بعد الغرزتين نكمل حياكة 20 غرزة، أيضا نضيف غرزتين، بعد ذلك 18 غرزة. أنهينا الآن 12 سطر. سوف نفصل الخيطين الآن ونستخدم خيط واحد لحياكة غرزة الآجور.
السطر الأول سوف يكون سطر غرز أمام. سوف نضيف بعد كل غرزتين غرزة ليصبح العدد 90 غرزة. نبدأ أولاً بغرزة الطرف ومن ثم نضيف غرزة. الآن غرزتين أمام، 1 2. أيضاً نكرر إضافة غرزة. أيضاً غرزتين أمام، نكرر إضافة غرزة. بهذا الشكل نكمل السطر. أنهينا الآن سطر الإضافات وعدنا بسطر غرز خلف. الآن سوف نبدأ بتقسيم النمط. لدينا هنا 8 أنماط. النمط مؤلف من 11 غرزة. نبدأ بالسطر الأول. بعد غرزة الطرف غرزة أمام، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة بهذا الاتجاه. الآن 5 غرز خلف، 1 2 3 4 5. تغيير اتجاه الغرز واختصار غرزتين في غرزة واحدة بهذا الشكل، ومن ثم أجورة، غرزة أمام نهاية النمط. نكرر النمط بداية من غرزة أمام. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم 3 غرز خلف، 5 غرز أمام، 1 2 3 4 5. نكرر 3 غرز خلف نهاية النمط. السطر الثالث. أولاً غرزة الطرف، غرزتين أمام، 1 2. أجورة، اختصار غرزتين، غرزة أمام مع غرزة خلف. الآن 3 غرز خلف. أيضاً اختصار غرزتين، غرزة خلف مع غرزة أمام. أجورة، غرزتين أمام نهاية النمط. السطر الخامس الآن. نبدأ بغرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3. أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزة خلف. أيضاً اختصار غرزتين من الجهة المقابلة. أجورة، 3 غرز أمام نهاية النمط الأول. السطر السابع. نبدأ بغرزة الطرف، 4 غرز أمام، 1 2 3 4. أجورة، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. نكرر أجورة، 4 غرز أمام نهاية النمط. السطر التاسع. نبدأ بغرزة الطرف، غرزة خلف،
الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة. غرزتين أمام، 1 2 آجورة، غرزة أمام مقلوبة، آجورة، غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم غرزة خلف نهاية النمط. الآن نكرر النمط في السطر 11 و13. أيضا نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم غرزة خلف، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام، آجورة، غرزة أمام مقلوبة، نكرر آجورة، غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة خلف نهاية النمط. نمط السطر 13 أيضا تكرار. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم غرزة خلف، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام، آجورة، غرزة أمام مقلوبة، آجورة، غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة خلف نهاية النمط أيضا. السطر 15 غرزة الطرف، غرزة أمام، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن لدينا هنا 5 غرز أمام، 1 2 3 4 5، اختصار غرزتين في الجهة المقابلة، غرزة آجورة، ومن ثم غرزة أمام نهاية النمط الأول. نكرر النمط طبعا بداية من غرزة الأمام. ننتقل الآن إلى السطر 17. نبدأ بغرزة الطرف، غرزتين أمام، 1 2 آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 3 غرز أمام، 1 2 3، اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، آجورة، غرزتين أمام نهاية النمط الأول. طبعا كالعادة نكرر النمط بداية من غرزتين أمام. السطر 19 نبدأ بغرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3، غرزة آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزة أمام، تكرار أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نغير اتجاه الغرز بهذا الشكل. الآن آجورة، 3 غرز أمام، ننتقل الآن إلى السطر 21 وهو السطر الأخير في نمط الباترون. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم 4 غرز أمام. الآن آجورة، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة، آجورة، 4 غرز أمام نهاية النمط الأول. بهذا الشكل
أنهينا الرسم. طبعا نكرر النمط بداية من 4 غرز أمام. بعد الانتهاء من النمط الأول نكرر تقسيم النمط بداية من السطر الأول. في السطر 23 نبدأ بغرزة الطرف، غرزة أمام، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم 5 غرز خلف، 1 2 3 4 5 اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزة آجورة، غرزة أمام، نهاية النمط الأول. بهذا الشكل نكمل الحياكة. هنا نكون قد أتممنا حياكة 4 أنماط. الآن سوف نبدأ بالاختصار لنحصل على حفرة الفخذ. سوف نختصر من كل طرف 17 غرزة. طبعا في سطر الأمام سوف نختصر 17 غرزة، ومن ثم نعود في سطر الخلف ونختصر 17 غرزة أيضا من الطرف المقابل. نختصر الآن من بداية السطر 17 غرزة، تكون بهذا الشكل. نكمل اختصار 17 غرزة لنصل إلى نهاية المثلث هنا. الآن بعد الانتهاء من الاختصار نكمل حياكة السطر حسب رسم الباترون. أنهينا السطر الآن. سوف نعود في سطر الخلف ونختصر أيضا 17 غرزة، ومن ثم نكمل باقي السطر حياكة غرز عادية. أتممنا اختصار الطرفين الآن. بقي لدينا في الوسط 65 غرزة. نكمل الحياكة باتجاه الأعلى مع اختصار غرزة من كل طرف، ليبقى لدينا في الوسط هنا 25 غرزة. بهذا الشكل نكون قد انتهينا من نمط حفرة الفخذ. الآن هنا نقوم بحياكة البازينة، نمط غرزة أمام غرزة خلف. سوف ندمج خيطين مع بعضهما في حياكة البازينة. نبدأ الآن بالحياكة، غرزة أمام غرزة خلف.
أتممنا الآن حياكة 4 أسطر. سوف ننشئ الآن في الوسط فتحتين للأزرار. نبدأ أولاً بحياكة 6 غرز. الآن نغلق الغرزة 7 والغرزة 8. نكمل الآن حياكة 9 غرز ليصبح العدد في الوسط 10. الآن نغلق الغرزتين 11 وال12. نكمل الآن حياكة 5 غرز من الطرف الثاني. لدينا من كل طرف 6 غرز وفي الوسط 10 غرز. في السطر الثاني نبدأ بحياكة 6 غرز. الآن هنا نضيف غرزتين. نكمل الآن حياكة 10 غرز. أيضا نضيف غرزتين ونكمل بعد ذلك حياكة 6 غرز. بعد أن أتممنا 10 أسطر بهذا الشكل نغلق الآن البازينة. هنا أتممنا حياكة حزامين للكتف. عدد أسطر الحزام 60 سطر. عدد غرز الحزام 12 غرزة. نمط الغرز غرزة أمام غرزة خلف. أنشأنا هنا 60 غرزة وهي غرز الظهر. نبدأ بنمط الحياكة غرزة أمام غرزة خلف. أولاً سوف نقوم بحياكة 16 غرزة ومن ثم نضيف حزام الكتف في الغرزة 17.
نبدأ الآن بوصل الحزام الأول مع الظهر، كل غرزتين مع بعضهما بهذا الشكل، بنمط غرزة أمام غرزة خلف. بعد الانتهاء من الحزام الأول بغرزة خلف، نكمل الآن 4 غرز. نبدأ بغرزة أمام، غرزة خلف، غرزة أمام، غرزة خلف. الآن نصل الحزام الثاني، طبعًا يبدأ بغرزة أمام. أنهينا الحزام الثاني أيضًا بغرزة خلف، نكمل الآن حياكة 16 غرزة بداية بغرزة أمام. هنا نكون قد أتممنا حياكة 12 سطر. لدينا هنا 60 غرزة، سوف نقوم بإضافة 30 غرزة ليصبح العدد 90 غرزة. نفصل الآن الخيطين عن بعضهما، يبقى لدينا خيط واحد لحياكة غرزة الآجور. نبدأ الآن بحياكة سطر غرز خلف عادية باستخدام خيط واحد. الآن في سطر الأمام سوف نضيف الغرز ليصبح لدينا العدد 90 غرزة. نبدأ أولاً بغرزة الطرف ومن ثم نضيف غرزة، الآن غرزتين أمام، أيضاً نكرر إضافة غرزة. النمط سوف يكون بعد كل غرزتين أمام نضيف غرزة. أنهينا الآن سطر الأمام وعدنا بسطر غرز خلف. نبدأ الآن بتقسيم النمط. هنا كما هو موضح في قطعة الأمام لدينا 8 أنماط، 7 أنماط في الوسط ونصف نمط من كل طرف. أتممنا الآن حياكة قطعة الظهر. سوف نبدأ الآن باختصار حفرة الفخذ كما هو موضح في قطعة الأمام. اختصرنا في البداية 17 غرزة ومن ثم اختصار غرزة في كل سطر. أما في قطعة الظهر سوف نختصر في كل سطر غرزتين، من كل طرف غرزتين.
في بداية سطر الأمام نختصر غرزتين ونكمل حياكة السطر. نكرر أيضًا في بداية سطر الخلف نختصر أيضًا غرزتين ونكمل حياكة السطر. أيضًا الآن في سطر الخلف نختصر في بداية السطر غرزتين ونكمل حياكة سطر الخلف. أيضًا نكرر الاختصار في سطر الأمام في بداية السطر نختصر غرزتين ومن ثم نكمل حياكة باقي السطر. الآن انتهينا من سطر الأمام، نعود في سطر الخلف أيضًا نختصر غرزتين في بداية السطر ونكمل باقي السطر غرز خلف. أتممنا حياكة حفرة الفخذ بهذا الشكل. بقي لدينا هنا 25 غرزة. سوف نتمم حياكة البازينة كما هو موضح في قطعة الأمام. لدينا هنا 10 أسطر غرز أمام وغرز خلف. سوف نبدأ باستخدام خيطين بغرزة أمام ومن ثم غرزة خلف. بعد الانتهاء من البازينة نضع القطعتين بهذا الشكل ونبدأ الخياطة من الطرفين من هنا ومن الجهة المقابلة أيضًا.
أنهينا الخياطة الآن من كلا الطرفين. سوف نبدأ الآن بإنشاء البازينة لحفرة الفخذ. نكمل السطر بهذا الشكل لنحصل على 65 غرزة. أنشأنا الآن في حفرة الفخذ من جهة الخلف 35 غرزة. سوف نكمل الآن من جهة الأمام 30 غرزة ليصبح العدد كامل 65 غرزة. بعد الانتهاء من إنشاء الغرز الآن سوف نكمل حياكة 4 أسطر نمط غرزة أمام غرزة خلف. الآن سوف نقوم بإنشاء فتحة للأزرار في هذا الطرف. نبدأ أولاً بحياكة 3 غرز ونختصر غرزتين. نكمل الآن حياكة باقي السطر. أتممنا الآن حياكة السطر السادس. وصلنا إلى نهاية السطر عند فتحة الأزرار. سوف نضيف غرزتين هنا بعد الغرز الثلاثة بهذا الشكل، ونكمل حياكة 3 غرز نهاية السطر. الآن سوف أعرض لكم مقاسات الأفرول. من رأس الكتف إلى الأسفل لدينا 40 سنتيمتر. نصف المحيط هنا 30 سنتيمتر. نصف المحيط عند الصدر 21 سنتيمتر. بهذا أعزائي نكون قد انتهينا من الأفرول. انتظروني في الفيديو القادم، سوف أشرح لكم طريقة القبعة. أشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.